السلام عليكم، معكم toujours boutique نهال ترحب بالجميع. ما شاء الله خواتاتنا، toujours جديد toujours قلش. مرحبا بالجميع. طلعونا live خواتاتنا، قطيفة تاع السيروم في ما شاء الله، toujours جديد toujours قلاش. مرحبا بالجميع. خواتاتنا سكادا في جديد، جاية قطيفة simple من فوق سكادا، toujours جديد toujours قلاش خواتاتنا، وجديد تلبسيه مع بوتيك نهال حصريا مع الوقت تلبسيه ما شاء الله. toujours نذكروا ب l'adresse تاعنا، رانا في مسغاليم في سلامة حدا la pharmacie بريكي حدا la poste جديدة ما شاء الله. سكادا بكل انواعها، هاوتي بالحجره رشمه ما شاء الله خواتاتنا. toujours نذكروا ب l'adresse تاعنا، رانا في مسغاليم في سلامان حدا la pharmacie بريكي حدا la poste جديدة. deuxième magasin تاعنا en plein centre-ville في les arcades حدا سنوسي مول معا، والمحل تاع العباءة في سلامان خواتاتنا. toujours العباءة جديد والقلاش والسومه بلا la promotion، toujours جديد خواتاتنا في العباءة. راه كاين des motifs روعه، رانا حاطين فايت بالك 80 و 85 موديل، حاطين واحد 105 ولا 110 موديل، راه باقي واحد 100 واحد 85 موديل ولا، وفيهم كاع المقاسات متواجدين خواتاتنا. مرحبا بالجميع. هيا طلعونا live، max de partage، commentaire، j'aime. اللي بغى التوصيل كاين متوفر 58 ولاية، وكاين داخل الولاية ان شاء الله. طلعونا live خواتاتنا. هادي ماشي في local، في l'importation، رشمه تاع الصدر، شوف كي دايرة في السكادا ما شاء الله، top du top. فيها هكا couleur gris تاعها، فيها هكا marron كيما كان لابسها الماركة، وفيها هكا في bleu roi تاعها ما شاء الله. خواتاتنا بدعية تاع السكادا، هذه تجيب بها بالحزام تاعها، رشمه تاع الصدر ما شاء الله كيما هذا الحزام ماركي. تلبسي بدعية تاع السكادا جديدة بها بالحزام، تلبسيها بالصرفتي. prix تاعها دايرة 150 mille 150 الف بالصرف تلبسيها اختي، ما كان لا 180 لا 200 لا والو، 150 mille تقلشي ما شاء الله. راه كاين اسعار اليوم top du top. خواتاتنا جاية كلوش من تحت ما شاء الله، سكادر في les manches vraiment ما شاء الله. هذه عجبتني بزاف، تاعها grenat ال marron ال vert ال mauve noir والقلاش bleu roi ال vert و bleu nuit ما شاء الله. ال prix 190,000 190 000. خواتاتنا بدعية تاع قطيفة تاع السيروم في جديدة، قطيفة تاع السيروم ما شاء الله. ال vert تاعها cassis bleu nuit، قطيفة تاع السيروم في ال Van Cleef ما شاء الله. ال vert noir حاضر، هذا la couleur شابه، rouge brique bleu roi. Miel ما شاء الله خواتاتنا، cloche، grenat bien sûr وال mauve. كلها حلوة الله يبارك. خواتاتنا بدعية تاع الوردة ما شاء الله. اختي مين قلت لك القلاش والجديد تلبسيه عند بوتيك نهال، انتيا تحك les couleurs كاع متوفرين. توصيل 58 ولاية وتوصيل داخل الولاية متوفر خواتاتنا. اللي تعجبها حاجة دير capture d'écran ترسلنا في الواتساب ولا في الفايبر. Numéro téléphone 07 71 24 24 16 وتلبسي جديد ما شاء الله تاع الخامسة في ال motif الجديد. Bleu nuit، grenat، marron، noir بال orange، سلام عليكم، gris، bleu roi، vert وال mauve. ال prix 150. دليلة قالت لك الله يعطيك الصحة قلشنا خويا. قلش يوميا يوميا قلش. وتتنا تاع ريشه هذه ما تموتش. الصيف لا مشتا. هذه ما تموت لا في الصيف لا في المشتا لا في الربيع. هذه قاعدة ما شاء الله. شو الريشة تاعها؟ الله يبارك. في ال bleu roi، grenat، ال vert، bordeaux وال noir. Prix 100,000 بالصف تلبسي. يبارك فيك ام محمد. 100,000. رانا نقولوا les prix في الميموز اختي. خواتاتنا قطيفة عليك، قطيفة في الفوتون، في ال velours ما شاء الله. رشمه تاع الزدر ما شاء الله، قطيفة vraiment حنينه. فيها grenat تاعها ال gris، ال beige، bleu roi، ال marron وال vert. 100,000 100,000. شيلة 100,000. الله يسلمك فاطمة. عليكم السلام اختي. وتتنا ميماتنا بدعية شابة بزاف. الله كبر الحق ما شاء الله. Tissu تاعها شوفو كي داير شباب بزاف. Couleur تاعها الاول في ال vert، هكا في ال gris، وهكا في ال rose. ما شاء الله. هذا وين حليناها راهي جديدة، هذا وين خرجت من الكوشة. ال motif تاعها الاول motif زوج ما شاء الله. شوفي الصدر كي داير، حاجة classe simple تاع الدار ما شاء الله. Gris ال rose تاعها وال gris زوج، gris هذا وال gris هذا ماشي كيف كيف. راه باين. لا هادي رشمه ماشي كيف كيف. فيها شحال من رشمه كيما خلطتهم صح معليش. فيها هكا ال gris تاعها، فيها ال rose، فيها ال gris هكا، ال rose زوج هكا، ال rose واحد اخر والموف ما شاء الله. Prix 150,000 150,000 راهي تقلش. أميمة ما في كاين في البلاد، غدوة إن شاء الله بإذن الله تصيبوهم كاينين في البلاد. صح كاع البلاد كاع في اللوطو. واه كاع في اللوطو، غدوة إن شاء الله بإذن الله تصيبوها في البلاد. وجاتنا ما شاء الله. Tissu حنين manches تاعها à petites pointes، بيها bonnet هذا برتي في ال gris في ال rose و في الموف ما شاء الله. يا motif كي داير، motif كي داير ما شاء الله. في الموف فيها في ال vert وفيها في في الصوم ما شاء الله. يا هادو ال tissu تاعهم ما شاء الله. يا درا الحلاوة، يا درا القلاش ما شاء الله. يا درا تلبسي جديد اختي، تلبسي حصريا وتلبسي اليوم ما شاء الله. ما كرهتش هادو les grands motifs اللي وليتهم كاع دايرين 200,000، واللي قبلهم قوليها 150. 150. 150 اللي قبلهم. هادو توالا ثلاثة توالا 100 200,000. ودتنا بيجاما ما شاء الله. هادي روعه هاد البيجاما روعه. شوفوا سروالها كيف يجي من تحت، les détails تاع تحت. toujours هاوالي في bleu pantalon تاعها ما شاء الله. troisième couleur تاني هاوالي في ال gris pantalon تاعها تاني. ياسين وري لهم les détails تاع السروال مع ال manche. ال manche كي يجي هنايا من تحت شو كي يجي ومع السروال. السروال شو كي يجي. ال prix 160 ياسلي. مدتنا بيجاما شابه. le haut تاعها طويل، اللي كانت تاعها طويلة بيها بالبونطالون مستورة تاع الدار، تقضي بها تدوري بها. فيها bleu roi، فيها هكا في ال saumon، فيها هكا في ال vert، هكا في ال noir، فيها في ال grenat، فيها في الموف ما شاء الله. prix 100,000. تلبسي بالصف. جبنا لهم القلاش هذا جبناه حطيناه ça fait 2 jours وكمل طار في السما ما قعدش. بعناه بلا live بعناه ما شاء الله. مرة اللي تدخل ندي وحده زوج، هذا ما vraiment ما قعدش خواتاتي. ال prix 75,000. وكاين motif، كاين هارا تما باقية حبه، باقية حبه تاعها واه هارا تما هادي هاديك. واه motif الزوج تاعها تاني باقي فيه غير غوش، باقي حبه. هذا يعاود يدخل غدوه ان شاء الله، ما صش منها اليوم. motif جديد ها هذا هذه cœur ما شاء الله. هكا في ال rose، هكا في ال blanc، هكا في ال gris. ال prix تاعها 75,000. الوحيد تقلش 75,000. سلسبيل اسراء الله يحفظك اختي، مرحبا بك. هم جايب لكم القلاش تاع اليوم. طلعونا live الشيرات، ها جايب لكم قلاش شباب. انا داير live. خواتاتنا هادي تاني دخلت ça fait 3 jours ولا. خواتاتنا اللي داوها علينا يعرفوها، الا راهم هنا يقولوا لنا رايهم فيها. في ال manche la finition خواتاتنا، la finition تهدر وحدها. هادي اللي باعوها لكم 450 و500 و550 و600، هادي دارت هذيك الحسبة. في ال grenat تاعها، في ال gris، في ال marron، bleu nuit. هذاك الاول bleu nuit وهذا gris soleil تاعه. خواتاتنا اكدوا لي على غير هذا. هذه بقاو زوج حبات. فان كليف. ايوا حطينا منها وكملت، بقاو زوج حبات هاوي. روعه ما شاء عاود الله. تدخل ان شاء الله بربي dans بالك samedi ولا عندي la commande، بالك الا كتب ربي وفقنا الله السبت ان شاء الله. خواتاتنا تاع الريشة. فيهم les tailles شيرات. خدمة في ال manche ما شاء الله، اللهم بارك وزد في ذلك. حبه مشي طايره. ست. la finition خواتاتنا والله لا باعوها 580 550 départ. في ال marron، في ال grenat و في ال gris ما شاء الله. عند بوتيك نهاد تلبسيها بالصف. بالقلاش. تهدر تهدر تهدر. gris grenat لا يا ربي. غادي تنتباع. وال bleu nuit كاع دايرة 350 350. مرحبا بالجميع، يوميا جديد يوميا قلاش. restez branchés مع la page وغادي نحط لكم un statut في la page. خاصنا ماركة اللي راهي باغية تخدم على روحها، خاصنا ماركة في المحل ان شاء الله. كاش حاجة تتصل معنا في numéro téléphone 07 71 24 24 16، ولا تتصل معنا في deuxième numéro 05 58 37 12 13. مرحبا بالجميع، مرحبا بكم.